شلون؟ وين تاخرنا؟ احنا جيناش من وقت. ها؟ جيتوا من وقت. شلون واحنا جينا من وقت؟ انتم حتى بعدكم حتى بعدكم. من يحب الروقه؟ ها؟ ماشي وياك؟ من يحب الروقه؟ من يحب الروقه؟ وينك؟ من يحب الروقه؟ هي شنو؟ هي تعب. الروقه تعب. شو اخذتوا هسه؟ شو اخذتوا اليوم؟ ماكو دفاتر. شو اخذتوا اليوم؟ شو اخذتوا؟ كلهن اخذتن معنا. لا. لعد وين اوديك؟ ها؟ ما نجيب لك هديه. حسون يقول ما نجيب لك هديه اذا تنجحين. مو شوقه؟ شلون بطلك؟ شلون بطلك؟ غير هسه دفعنا الاشتراك والشهر الثاني ويا الله وقلنا داومت عسوله. شو اخذتوا اليوم؟ تعال شو اخذتوا؟ شو اخذتوا؟ شو اخذتوا؟ ماشي وياك؟ هذا الواحد. الواحد. تعال لي جاي، تعال لي جاي. الواحد انتم مو ماخذينه. السبعة مو؟ شو اخذتوا؟ شو اخذتوا؟ يلا شو اخذتوا؟ قولي لي. مو سبعة. لا شنو؟ ماشي وياك. هنا باع، هنا باوعي. شو اخذتوا اليوم؟ شو اخذتوا؟ هذه انا بس الواحد. بس الواحد يعني كتابه، قراءة. بس الواحد ولا بس الواحد ولا اثنين ولا أربعة ولا ولا ثلاثة، ولك ثلاثة مو ولا أربعة قبل. والثلاثة وين طيرتيها؟ والأربعة والخمسة. زين حروف هم أخذتوا حروف؟ حروف ماشي وياك باوعي. ما حديناها، اليوم حديناها. ما أخذت حروف؟ اي اليوم. البارحة مو مكتب لكم حروف إنجليزية. اليوم حدونا. اي شطوك يلا شنو من حرف يلا؟ شنو من حرف؟ باوع منا. كارتيان التعايلونة والسفينة. الكار. الكار والسفينة. بعد. المي. المي شنو؟ والدال. وبعد. الخبزة. الخبزة شنو؟ باع هنا. الخبزة شنو؟ الخبزة. ايه؟ خبزة شنو؟ يلا. الوان ال pink. ال pink شنو؟ اللون هو الأبيض. اي شنو؟ يا لون ال pink، يا لون. ال pink. ايه؟ وردي. عافية وردي. وبعد شو اخذتوا؟ الأحجار. الأحجار. شو اسمه بالانجليزي الأحجار؟ green. عافية. شو اسمه الأسود بالانجليزي؟ black. عافية بالسباعية. شويقة شو اسمه بالانجليزي؟ أشواق. أشواق. وفقومة. فقومة شو اسمه بالانجليزي؟ فاقمة. فاطمة شو اسمها بالانجليزي؟ فاطمة. عافية. وحسوني شو اسمه بالانجليزي؟ حسوني. لا. حسن. حسن. ايه عافية. انت تفتهمين بابا؟ بالانجليزي. حسن. بعد شو طاكم؟ هسه حاليا راح نروح ناخذ حسوني وشويقة ونروح نجيب فطومة. جبنا عسولة بعد بس نجيب فطومة. خلينا نشوف فطومة ايش ماخذين اليوم ما ماخذين. هم ما يقولون. هم شو يقولون؟ يحتون التسمة. اقول لك ليش ماخذين الدفاتر من عندك؟ ما ادري. هنا هنا باع هنا على حسوني. يسحبونهم من ليش سحبوا الدفاتر مالك؟ لا لين انت واقحة. لا لا يكبتونهن. يكبتونهن؟ اي حتى ما ينتبه. يعني شلون ضايجت تريدين تبطلين غير يريدين نسوي لك اياهن؟ ها؟ تعبالي هنا باع لا تباعين من هناك. عبالي يحسنهن يعني يشككونهن. ولا بس ما يشككونهن. لا ما يشككون هم يحافظون عليهن لك. يكبتونهن. اي يكبتونهن. فطم شلونك؟ زين. شلون زينة؟ ما كنت أكيد. شنو اليوم عسولة وهذين الدفاتر من عندها؟ كلهن. ايه تقول راح ابطل. لا ما باكل. ها. يكبتونهن. يتركون بتعمير عليهن حتى يكبتونهن. انت مو قلت راح ابطل. ما باقي. شوف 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 كذابه اللوتيه. يا صبح بالقوة تقعد ما تقعد. الصبح قعدت بالقوة. كانت مو تقولين علموا نفسكم تقعدون من الصبح. بابا ها؟ قعدنا. صدق اليوم قعدت لو لا؟ قعدت. ليش ما قعدت بالقوة؟ انا صحت عليك يلا قعدت. اسمعهم يصيحون وانتم بابا وانت من صحت هم رجعت نامت. لا والله. والله ذبينا عليها ماي بجت ورجعت نامت.